والحقيقة المحمدية شيء كبير لا يتسع لها قلوب الناس. وكيف يعرف في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم. فهو الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. دع ما ادعته النصارى في نبيهم، واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم، وانسب الى ذاته ما شئت من شرف، وانسب الى قبره ما شئت من